بقول لك يا فرخه، في ايه انت عارف ان انا بحبك وكتفك في كتفي، بس انا سمعت حاجه ما ينفعش اسكت عليها. ما تقول ايه في ايه؟ خضتني. حبيشه عايز يوقعك عشان يمسك الشارع وطلع بيكرهك يا صاحبي. حبيشه ايه اللي انت بتقوله ده يا جدع فوق بقى، طيبتك دي اللي هتجيبك ورا. يا مجدي شوف انت رايح فين يا مجدي. حبيشه في ايه ياض؟ في ايه؟ انا شفت فرخه وهو بيتكلم مع ناس وعايز يسلمك. يسلمني؟ فرخه؟ انت عبيط ياض ولا ايه ياض؟ يا جدع فوق بقى من اللي انت بتعمله ده. هتفضل تقول لي واكل معاه عيش وملح وعيش وسكر؟ العيش والملح بقى بيتشخ. بقول لك شفته بعيني وهو عايز يسلمك. عايز يسلمني؟ طب قبل ما يسلمني انا هنسفه. جميله ايه ده؟ مجدي عايز مني ايه؟ فرخه لو شافني معاك هيطير عيشتي. يا بنت فوقي، فرخه ما بيحبكيش، قال لي بحبك. فرخه كان بيخونك دلوقتي. اوعى ايدك كده، فرخه عمره ما يعمل كده، فرخه بيحبني، انت كداب. خليكي عايشه في الوهم اللي انت عايشه فيه ده، بس انت بتاعتي انا. ده عندها الكلام ده ومن غير سلام. جميله انت بتاعت مجدي بيلي، صديقي المخلص. حبيشه شفت اللي حصل؟ شفت انت الخيانه يا صاحبي لما تجيلك من اقرب الناس؟ مش فاهم حاجه يا حبيشه. مش لازم تفهم يا صاحبي، اللي عايزك تفهمه ان ما بقاش في مكان يسعنا احنا الاثنين. هتختار طريقك يعني يا صاحبي؟ لا يا صاحبي، اخترت ان اخلص منك. ارفع ايدك كده يا حبيشه. الو. ايوه يا باشا، في جريمه قتل عندنا. مين؟ حبيشه.